للسنة الثالثة على التوالي شجرة LBCI رح تجمعنا لتفرح قلوب صغار من كل أنحاء لبنان. وجوه كتير رح تشارك، والسنة عم ندعيكن لتشاركوا معنا لنزرع البسمة بقلوب الصغار. لاقونا 2 15 الشهر والثلاثة 16 الشهر بال BHV الدورة، الأربعاء 17 الشهر بال City Centre حازمية، الخميس 18 الشهر والجمعة 19 الشهر بال ABC ضبية، 2 22 الشهر بال City Centre حازمية بين 10 الصبح وال6 المساء.